مشاهدينا الافاضل، اهلا ومرحبا بكم. نشرة اخبار الفضائيه الاريتريه لهذه الفتره يصحبكم فيها محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها باهم وابرز العناوين. اختتام فعاليات الاحتفال بالذكرى 28 لعملية فنقل. توزيع البذور المحسنة في ضاحية بادره. تقديم معلومات للطلاب حول امتحان الشهادة الثانوية في سوا. أردوغان يتوعد بعد إسقاط مروحية تركيا في عفرين. غطية في اشتباكات بين مسلحين والجيش الهندي بكشمير. زعيم كوريا الشمالية يدعو رئيس كوريا الجنوبية إلى عقد قمة. مرحبا بكم. من العناوين إلى التفاصيل. صرح مدير مديرية مصوع السيد هيلي أسفها بأن الاحتفال بالذكرى 28 لعملية فنقل في الفترة من 9 وحتى 11 من فبراير الجاري تحت شعار فنقل بشارة التحرير تمت بمشاركة أهلية واسعة تتسم بالمرح والابتهاج. وأوضح السيد هيلي لوكالة الأنباء الإريترية إيرينا بأن الاحتفال نظم بطريقة جيدة ليشتمل على العديد من الفقرات الفنية والثقافية والمنافسات الرياضية التي تورث التاريخ والقيم الثورية وتعكس رزانة عملية فنقل ومكانتها الهامة في تاريخنا النضالي. وأشار السيد هيلي إلى أن السرادق الأهلية التي تنصب بمناسبة الاحتفال بذكرى عملية فنقل ظلت تخلق منافسة شريفة بين الأحياء وتضفي للمناسبة رونقا وبهاء، موضحا بأن مساهمة الشباب في إنجاح البرنامج تبعث الفخر والاعتزاز. هذا وقد اشتملت مراسم الاحتفال بالذكرى 28 لعملية فنقل وضع أكاليل الزهور في النصب التذكاري لشهداء فنقل وسباق السيارات والدراجات الهوائية وألعاب القوى والسباحة، بالإضافة إلى العروض الفوتوغرافية والفقرات الفنية والثقافية. صرح مسؤول مكتب الزراعة في مديرية سرجقة السيد داويد مبرهتو لوكالة الأنباء الإريترية بأن البذور المجربة في 14 هكتارا في ضاحية بادره أنتجت محصولا وفيرا وسوف يتم توزيعه على المزارعين بشكل واسع. وذكر السيد داويد بأن البذور المحسنة التي أتت من مركز حلحلة للأبحاث الزراعية تشتمل على القمح والذرة والشعير، مشيرا إلى حصولهم على حصاد وفير رغم قلة الأمطار في خريف العام 2017 بفضل جهود ومتابعة الجهات المعنية والخبراء الزراعيين. وأضاف بأن الشروع في الإكثار من البذور المحسنة لا ينحصر في ضاحية بادره فقط، وإنما يتوقع إنتاج 28 كنتالا من 3 هكتارات بمنطقة طعرشي. من جانبه أشاد مدير ضاحية بادره السيد تخليد برهي بالمساهمة والمشاركة الفاعلة للسكان، معبرا عن أمنياته الكبيرة للمشاركة بروح عالية في هذه البرامج مستقبلا. وأوضح المزارعون بأنهم شاهدوا على أرض الواقع البذور المحسنة التي جربت في منطقتهم والتي لها دور كبير في مضاعفة إنتاجهم، مؤكدين استعدادهم للعمل بإخلاص لإنجاح هذه البرامج. قدمت في 8 و9 من فبراير الجاري معلومات تنويرية لطلاب مدرسة ورساي كالو أعضاء الدفعة 31 حول أسلوب وكيفية امتحان الشهادة الثانوية الذي سيتم إجراؤه في شهر مارس القادم. وأوضح مراسل وكالة الأنباء الإريترية بأن البرنامج المنظم عبر مدرسة ورساي كالو ومركز التدريب يهدف إلى إنقاذ الطلاب من الأخطاء الطفيفة أثناء الامتحانات، بالإضافة إلى الاستفادة الجيدة من وقتهم والأمور الأخرى التي تخصهم. وذكر منظم البرنامج بأن الخوف أثناء الامتحان ظاهرة سائدة واعتيادية، ويؤمنون بأن مواجهتها تتم عبر التحضير المسبق للطلاب الممتحنين، موصين إياهم بحل أسئلة الامتحان بهدوء وانتباه. نظم في مدينة مندفرة خلال 7 من فبراير الجاري جلسة مداولات لمناقشة السلامة واحترام القوانين المرورية ودورها البارز في الحد من الحوادث. وشدد مسؤول الشرطة المرورية في الإقليم الجنوبي الرائد هابتي قبرو على ضرورة تحلي سائق المركبات بالمسؤولية أثناء القيادة وأهمية احترام القوانين المرورية للحد من الخسائر في الأرواح والممتلكات. وأوضح الرائد هابتي المخالفات التي سجلت عام 2017 على مستوى الإقليم، والتي قدرت بأكثر من 9500 مخالفة تبعتها 429 حادثة مرورية نتج عنها وفاة 13 مواطن وإصابة 105 بإصابات جسدية بالغة وطفيفة، فضلا عن خسائر مادية تقدر ب 6.4 ملايين نقفة.
ونوه إلى ضرورة تصحيح الأخطاء السائدة التي يرتكبها أصحاب المركبات الناشطة في المواصلات الشعبية، حيث يقومون بزيادة عدد الركاب أكثر من اللازم انطلاقا من الجشع والطمع، متجاهلين سلامة الركاب والمسافرين. وأوضح المشاركون بأن الاستخدام السيء لرواد الدراجات الهوائية هي من أهم المخالفات للقوانين المرورية المسببة للحوادث، وناشدين بمنح الاهتمام للطرق والشوارع المنتشرة في مدينة مندفرة والخالية من لوحات وإشارات المرور، وكذلك العربات التي يعمل بها القصر. وفي ختام الاجتماع دعا مسؤول المواصلات البرية في الإقليم الجنوبي السيد محاري هابتي سائق السيارات بوضع السلامة المرورية ضمن الأولويات وضرورة التأكد من سلامة سياراتهم، مدركين أسباب وأضرار الحوادث المرورية. قام سكان دعرة باولوس في مديرية قالة نفحي بصيانة الطريق الوعر المؤدي إلى قريتهم والذي كان يتسبب في صعوبة سير المركبات. وقال مدير الضاحية السيد فتسومار آيا أن الطريق كان يؤثر سلبا على الأنشطة اليومية للسكان، مشيرا إلى مشاركة عدد كافي من القوى البشرية والآليات. من جانبهم قال المشاركون في النفير أن الطريق كان يسبب المشاكل للعربات المحملة بصهاريج المياه والسيارات التي تنقل المرضى إلى المراكز الصحية، مؤشرين إلى الجهود التي بذلها السكان من أجل حل المشكلة، ومطالبين قسم التنمية المعمارية في الإقليم الأوسط بضرورة تقديم الدعم والمساعدة لبناء الأرصفة والحواجز على جانبي الطريق. هذا وقد أشاد مدير مديرية قالة نفحي السيد محاري يوهنس بسكان دعرة باولوس على المساهمة الكبيرة التي قاموا بها من بداية البرنامج وحتى نهايته، مؤشرا إلى أهمية الطريق لما يقدمه من خدمات لقرى مسقاد وعدي بخاخي، إضافة إلى ضاحية دعرة باولوس. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية. قم معنا. مرحبا بكم. على الصعيد العالمي، توعد الرئيس التركي رجب طيب أردوغان برد قاس على قيام مسلحين من وحدات حماية الشعب الكردي السورية بإسقاط مروحية تابعة للجيش التركي قرب بلدة عفرين في شمال سوريا. ولم يحدد الجيش التركي في بيانه سبب سقوط المروحية، لكنه ذكر أن جنديين كان على متنها، مشيرا إلى أن عدة أطقم فنية قد تعرضت للحادث، وتحقق في الحادث لمعرفة ملابسات تحطم الطائرة. هذا هو أول تأكيد رسمي لخسارة الجيش التركي إحدى طائراته في سوريا منذ اندلاع الحرب هناك. وقال الجيش التركي في بيان له أن 9 من جنوده قتلوا وأصيب 11 آخرين أمس السبت في اشتباكات مع قوات معظمها كردية قرب عفرين. وقال الجيش التركي في بيان أن عملية لإقامة موقع عسكري خامس غرب أدلب في شمال غرب سوريا بدأت بالفعل. قال مسؤول بالشرطة أن 9 أشخاص قتلوا في معركة بالأسلحة النارية بين جنود هنود ومسلحين لليوم الثاني في معسكر للجيش في ولاية جامو وكشمير بشمال الهند. وقال مسؤول بوزارة الداخلية في العاصمة نيودلهي أن مسلحين اقتحموا المعسكر وهرع مئات من رجال الشرطة والجيش وقوات الأمن لطرد المسلحين. وذكر ضابط كبير بالشرطة أن 5 جنود ومدنيا قتلوا بعد أن اقتحم المسلحون معسكر سونجوان في جامو. وتابع أن 3 مسلحين قتلوا. وتتهم الهند باكستان بتدريب وتسليح متشددين ومساعدتهم على التسلل عبر خط المراقبة الذي يفصل الجزء الواقع تحت سيطرة الهند من كشمير، وتنفي باكستان هذه المزاعم مرارا. بدأ موسم السفر لعيد الربيع التقليدي لهذا العام اعتبارا من الأول من فبراير الجاري، حيث يخوض الصينيون في أنحاء البلاد رحلة العودة إلى مساقط رؤوسهم في أكبر هجرة دورية في تاريخ البشرية. ومن المتوقع أن يسجل إجمالي عدد الركاب 2.98 مليار شخص لكل رحلة خلال موسم السفر لعيد هذا العام، عام الكلب الذي يمتد ل40 يوما وينتهي في 12 من مارس المقبل، مع قرابة 100 مليون شخص في كل رحلة يوميا خلال تلك الفترة. ويعد غالبية الركاب من الزائرين للأهل والأقرباء ومن العمال الفلاحين الذين يمارسون التجارة في المدن، ويبلغ عددهم 140 مليون فردا، فضلا عن طلاب الجامعات المقيمين في جامعاتهم والبالغ عددهم 20 مليون طالب. هذا ويحل عيد الربيع الذي يمثل بداية العام القمري الصيني الجديد في 16 من فبراير الجاري هذا العام. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة، وحتى جيد اللغة تقبلوا تحياتي وتحيات الفريق العامل.